حسن شاكوش ومحمود العسيلي وقعوا في بعض. اوبا، لا واحده واحده بقى، تعالوا نفهم هم اصلا متخانقين ليه. محمود العسيلي طلع في برنامج حبر سري وقال رايه في حسن شاكوش وزمايله زي حمو بيكا وعمر كمال. قال ان المهرجانات ظاهره بدات تنتهي وان الناس دي ما بقتش تنجح خلاص زي الاول. وحسن شاكوش يسكت ابدا، طلع رد عليه وقال محمود العسيلي في وش بيتكلم بطريقه وفي البرامج بيتكلم بطريقه تانية خالص. وقال كمان ان العسيلي بيحضر حفلاتي وانا دي اللي هو عايده على حسن شاكوش، يعني بنزل من على المسرح قدام الناس كلها عشان اسلم عليه تقديرا لانه موجود في حفلاتي، ومن ورا ظهري يقول عليا الكلام ده. وكبرت الخناقه بينهم، وشاكوش قال من النهارده اللي هيحترمنا هنشيله فوق دماغنا واللي مش هيحترمنا مش هنحترمه. احنا بقى ما وراناش حاجه غير خناقه شاكوش والعسيلي ومستنيين رد العسيلي.